اريد فلوس مصروف ما عندي. ها؟ فلوس؟ والبارحة انا منطيك فلوس؟ البارحة صار لها 5 ايام منطيني فلوس. وين صارت قديمة؟ صارت قديمة. وشو بسرعة عيني انت خلصتين؟ خلصتين وانت شو منطيني مليون؟ هي 5000 دينار، الراي 5000 دينار تفرغ. اي هذا ماكو فلوس اصلا. التبذير مو زين ابني، التبذير مو زين حبيبي. يا تبذير يا تبذير، فهمني. قول ما انطي، قول ما انطي. اي ما انطي، هذا شيء ما انطي. يلا ولي، اريد اصعد انا. ماشي، انا اعرف من وين تجيب الفلوس. اوف يا ربي، اوف. خلي عليك فشيان انا واشتغل على يصير لي واهس. ولا ايش فيك؟ ما ابويا ما ينطيني فلوس، ما ينطيني فلوس. ليش ما ينطيك فلوس؟ فهمني؟ ليش بعد هاي الهبطة؟ اليوم انا اسمع عصر عصر انا انزل من عنده فلوس صغننات. شوف ليش ما ينطيك فلوس؟ مش ما اريد نفس. قلت لك نفس ما اريد. يلا. وين صعدت؟ زين هاي شنو بيدك؟ هاي القامة كامل المواصفات، اشرح اشرح بيها كامل المواصفات. يعني شلون مثلا كامل المواصفات؟ مثلا تذبح وتعتذر؟ لا، هاي اخر ساعة حديثا، تقتل وتدفن. انا حنتظر هنا وانت طبي. يلا okay، يلا راح اطب، راح اجيب لك الفلوس بسرعة. خوش شوف. انا مالي. الله جابوا. يوسف، فلوس العشرة وين يطيرون مني؟ وين يطيرون مني؟ العشرة. اي ما طلع نفس. لك لا تجر، لك لا تجرجر.